دونك ندوزو دابا للشابتر الثاني اللي هو لابليكاسيون ديال هاد لي برينسيپ. نبداو ب ce qu'on appelle les systèmes bivariants. Donc on définit un système bivariant il y a le nombre de variables indépendants du système هو جوج. Donc هذه هي la définition d'un système bivariant. Donc on se limite au cas de TPV en premier comme variable d'état. Donc on suppose que les variables d'état du système هما T ou P ou V. Donc هذه هي la supposition الاولى en premier variable d'état à quelle donc غادي ajouter ce qu'on appelle l'entropie. L'entropie bien sûr كتعرفوا la définition ديالها نتاع قيم تيت كيو هي تيت اس اولا كنا كنكتبوا تيت اس هي تيت كيو شير تي. دونك في لوكا هذا كما قلت هاد لا ريلاسيون صالحه في لوكا ريفيرسيبل يعني ماشي ريلاسيون جينيرال مي غير في لوكا ريفيرسيبل ديت اس est égal à ديت كيو sur t. دونك نحاول نبدلو هادشي اوكي. Donc dans l'étude du système va faire intervenir les variables كما قلت دابا غادي نحاول l'état ديال السيستم نديكريها ولا نوصفها بكاتر فاريابل اللي هما s و v و p. مي كما قلت هذا لي سيستيم فاريبل خصني نختار منهم غير جوج ديال لي فاريابل يعني يمكن لي نختار انا ديك الساعه اللي بغيت. دونك كما قلت سي فاريابل اي سو ديفيز ان دو جروب. كاينين لي فاريابل تيرميك اللي هما t و s بيان سور تمبيراتور s علاش تيرميك حيت s عندها علاقه ب q و بالتنيت. وكاين لي فاريابل ميكانيك بحال البريسيون الفوليوم حيت البريسيون عندها علاقه بلو طرافاي كنعرفوا لو طرافاي اللي هي غروندور اللي هي ميكانيك. دونك دو لي كوبل دو فاريابل دونك يمكن لي نخدم تي بي تي في اس بي ولا اس في. دونك كما قلت هذا بالنسبه لو سيستيم كما قلت راه سيستيم بيفاريون يعني خصني نختار جوج ديال لي فاريابل. دونك pour chaque couple de variables est associé une fonction d'état caractéristique. غنشوفوا دابا هاد لا فونكسيون ديتا اللي كناسوسييها لشاك كوبل مثلا بديت بديت او قلنا هي هادي لو طرافاي هو موان بي ديت في هادي لا اعتبرت بان بي اكستيريور ايت ايغال بي يعني في لوكا ريفيرسيبل. دونك ديما بقات تردوا البا مع هاد بي هادي نورمالمون في العلاقه راه كاينه دبل في ايت ايغال موان بي اكستيريور لا بريسيون اكستيريور حتى كتكون ريفيرسيبل عاد كنقول هي موان بي ديت في. اوكي دونك ردوا البال مع هاد القضيه هادي باش ما ماشي ديما تبقى تكتبوا موان بي دو دو في. دونك يمكن لي نكتب ديت او دونك الا عوضت بيان سور هاد ديت كيو بالتي ديت اس حيت قلنا لوكا ريفيرسيبل. دونك غتجيني ديت او هي تي ديت اس موان بي ديت في يعني كتبت ديت او اون فونكسيون او اس او في. دونك هاد العلاقات كما قلت خصكم تعقلوا عليهم. دونك غنبداو باول علاقه اللي هي قلنا ديال ديت او قلنا يمكن لي نكتبها اون فونكسيون ديال اس او في بحال هكا. دونك هنا يمكن لي نقول بان او اون فونكسيون دو اس و دو في. هذه الحاله الاولى. وبيان سور قلنا هاد اي فونكسيون ديتا راه هي لا ديريفي بارسيال مثلا بارابور ا اس ديت اس بلس لا ديريفي بارسيال دو او بارابور ا في ديت في. هذه بار ديفينيسيون هذه بار ديفينيسيون ديال اون فورم ديفيرونسيال. دونك شنو يمكن لي نقارن دونك هذه هي هذه وهذه هي موان بي. دونك يمكن لي نكتبها هنايا يمكن لي نكتب بان تي الا بغيت نديفينيها انطلاقا من لينيرجي انترن هي لا ديريفي بارابور ا اس افيك كونستانت بيان سور و مو بي هي موان لا ديريفي دو او بارابور ا في اس كونستانت. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا تمبيراتور و د لا بريسيون انطلاقا من لينيرجي انترن. En termes dynamiques statistiques on définit هذه la dérivée de s. donc من هنا حيت هذه العلاقه كنحتاجوها ديما في statistique في thermodynamique statistique. donc انطلاقا من هنا شنو يمكن لي نقول بان 1 sur t راه هي 1 sur la dérivée de a par rapport à s avec constante اللي هي قلت لكم كاينه واحد العلاقه الا عقلتوا عليها مثلا la dérivée de x par rapport à y هي 1 sur la dérivée de y par rapport à x. ok donc هاد العلاقه اللي غادي نطبقها هنايا تجيني هي la dérivée de s par rapport à u avec constante. donc هنا ديفينيت لا تمبيراتور هنا راني ديفينيت لا تمبيراتور انطلاقا من لونتروبي ديال السيستم. اصلا كما كنت قلت لكم راه لا تمبيراتور عندها علاقه مع لونتروبي
حيت كما كتعرفوا لا تمبيراتور هي لو ديز كل ما طلعت لا تمبيراتور كنعرفوا بان الديزوردر دي السيستيم كيطلع، يعني كاين واحد العلاقه بين لا تمبيراتور و ديزوردر، يعني كاين واحد العلاقه بين لا تمبيراتور والانتروبي. ندوزو دابا الدوزيام فاريابل ديتا اللي هو اش اللي هي لونطالبي. لونطالبي كما قلت لكم هي U plus PV، دونك يمكن لي ندخل دي U هنايا، دي H هي دي U plus دي ديال PV. دونك هاد ديمونستراسيون ما باينين شويه في الكور، نحاول نكتبهم لكم هنايا. دونك كما قلت H هي U plus PV، الا بغيت ندير ديريفي غادي ندير U plus دي PV اللي هي بيان سور دير U plus PDV plus VDP. دونك هادي هي ديد اش. بيان سور يمكن لي نعوض ديد U بالقيمه ديالها. شنو قلنا ديد U هي ديد اس موان بي دي في بلس بي دي في بلس في دي بي. دونك تمشي لي هادي مع هادي تبقى لي ديد اس بلس في دي بي. دونك هادي هي ديد اش. دونك شنو كتلاحظوا باننا راني كتبت عاوتاني اش اون فونكسيون دو اس او دو بي. داكور. دونك هادي شنو يمكن لي عاوتاني هنا نديفيني. كنعرفوا بان ديد اش هي لا ديريفي دو بارسيال دو اش بارابور ا اس ا بي كونستانت فوا ديد اس plus la dérivée de h par rapport à p fois dp à s constant. يعني من هاد جوج علاقات يمكن لي نستنتج بان t هي la dérivée de h par rapport à s à p constante و v هي la dérivée de h par rapport à p à s constante. دونك هنا ديفينيت عاوتاني لا تمبيراتور انطلاقا من لونطالبي و لونتروبي اس. نفس القضيه بالنسبه للفوليوم. دونك نرجعوا للفونكسيون حتى اخرى. دابا غادي نديفينيو واحد لا نوفيل فونكسيون ديتا اللي هي بازي سور U و الاش. هاد لا فونكسيون ديتا كتسمى لينيرجي ليبر او لينيرجي ديبس. دونك هي F est égale à U moins TS. دونك الا درت ديد اف دونك غنديفينيو دابا واحد لينيرجي جديده، واحد لا غروندور اللي هي حتى هي فاريابل ديتا واللي سميناها لينيرجي ليبر. دونك اف هادو عقلوا عليها قلنا U moins TS و H هي U plus PV. دونك باش تعقلوا على هاد لونطالبي لينيرجي ليبر. دونك الا بغيت ندوز لديد اف هي ديد U moins T ديد S moins S dt. شنو هي ديد U؟ قلنا هي ديد S moins P ديد V moins T ديد S moins S dt. دونك هذا تمشي لي مع هذه تبقى لي moins P دي V moins S dt. هذه هي ديد F. دونك كما كتعرفوا يمكن لي نكتب عاوتاني moins P هي لا ديريفي دو F par rapport à V à T constante و moins S هي لا ديريفي دو F par rapport à T à V constante. اوكي. دونك هادي عرفتوها جبتها غير من لهنا. هادي هي ديد اف جبتها غير من لهنا. كنطبق غير لا ديفينيسيون ديال فورم ديفيرونسيال. اوكي. دونك هادشي اللي كاين لينيرجي ليبر. دونك حنا هضرنا عليها تعطيني هي هادي. دونك هادي نوفيل فونكسيون كي ديبون دو تي و في وخرجت العلاقه ما بين اس و لا ديريفي بارسيال دو اف و بي و لا ديريفي. دونك هادشي دابا وليتو كتعرفوا ديروه. دونك نتلاقاو الفيديو الثاني. تشاو.